السلام عليكم. معاكم نسرين، عندي 30 عام. اليوم قررت نشارك معاكم حكايتي اللي بصراحة ماشي سهل عليا نهضر عليها، ولكن قلت يمكن اللي غادي يسمع يستافد، أو على الأقل يحس باللي عانيته. أنا مزوجة بواحد الراجل اللي في الأول كنت كنظن هو كل شي في حياتي. عشنا سنوات زوينين، ضحكنا، سافرنا، جمعنا ذكريات اللي صراحة ما كنتش نتصور أنها غادي تولي مجرد أوهام. كنت كنقول أنا محظوظة، راجلي كيبغيني وكيتهلا فيا. وكانت عندي واحدة صاحبتي اللي كنت كنعتبرها بحال أختي، ديما معايا، كتدخل وتخرج عندي في الدار، كنهضر معاها على حياتي، على مشاكلي وحتى أسراري. لكن مع الوقت راجلي بدا يتبدل، ما بقاش هو نفس الإنسان اللي عرفته، ولا ديما مشغول، ما كيهتمش بيا بحال قبل، وما بقاش كيبغي يهضر بزاف. أنا قلت يمكن ضغط الخدمة ولا مشاكل ما بغاوش يقولهم ليا، ولكن الشك بدا يكبر في قلبي. حتى واحد النهار بالصدفة لقيت التليفون ديالو مفتوح. أنا ماشي من العادة ديالي نفتش، ولكن شي إحساس شدني. فتحت الرسائل ولقيت كلام غرام، مواعيد وعبارات ديال الحب، وبقات عيني معلقة في الاسم. تخيلوا معايا، كان اسم أقرب وحدة ليا، صاحبتي. ديك اللحظة حسيت بلي الأرض تحيدت من تحت رجلي. بكيت بكاء اللي ما عمرني عرفت بحاله. الخيانة من راجلي صعيبة، ولكن الخيانة من أقرب صحبة ليت قاسحة بزاف. كيفاش جرات لي هدير بيا هادشي؟ وكيفاش هو يقدر يخون الثقة ديالي؟ بديت نربط الأحداث، المرات اللي كان كيبغي يخرج ويقول لي غادي مع صحابه، المرات اللي كنت كنشوف الضحك الزايد بينه وبينها وأنا ما كنتش كنعطي أهمية. كل شي بان قدامي واضح. من تما حياتي تقلبات، ما بقيتش ناكل مزيان، ما بقيتش نضحك، حتى ولدي بدا كيسولني ماما علاش ديما حزينة؟ بغيت نواجه راجلي، ولكن كنت خايفة من الجواب، وبغيت نصارح صاحبتي، ولكن ما قدرتش نواجه نظرتها. عشت شهور وأنا ساكتة، داخلي كيغلي. كنشوفهم قدامي كيتعاملوا معايا عادي وأنا عارفة الحقيقة. كان إحساس ديال الغدر اللي ما يتوصفش. أنا اليوم كنشارك معاكم قصتي باش نقول حاجة واحدة: الخيانة ممكن تجي من أقرب الناس ليك، من راجلك أو من صاحبك اللي كنتي كتعطيه الأمان. إلا عجبتكم القصة ما تنساوش تدعموا القناة بلايك تامز اب، وتشتركوا وتخليوا لي رأيكم في التعاليق، حيث كيعني لي بزاف. ما تنساوش تضغطوا على زر الإعجاب تامز اب، وتشاركوا القناة مع أصحابكم، وخليوا لي تعاليقكم باش نعرف رأيكم. الدعم ديالكم كيعني لي بزاف. ما تنساوش لايك تامز اب واشتراك وتعليق محفز في التحت. إلا بغيتوني نكمل قصص بحال هادي، دعموا القناة بلايك تامز اب واشتركوا وخليوا كلمة طيبة في التعاليق. أحسن دعم ممكن تقدموا لي باش نستمر.